هلا هلا، بخير الحمد لله. شو انت ماكو؟ شو تسوي يا اخويا؟ من المدرسة للبيت وصيام وما طالع. يا عم حقك، هم صحيح. ان شاء الله اليوم صايم انت؟ لا والله اليوم ما صايم. اذا هسه اطقك بهاي احد يقول لي ليش؟ عاد انت شو مسوي؟ مو هذا شهر رمضان، شهر الصيام وشهر الخير وما تصوم بيه؟ اي عاد شلونك انت تصير براسي مؤمن؟ مو صوتك صوتني ينصحك. ها وين رايح؟ راح اتوضا واقرا قران لحد ما يأذن. ها. وانت ايش عرفك عن السوالف؟ هي تعال لك شغله. شنو هي؟ اقول تعال جاي ايش بيك؟ يلا قول. زين ضلعي، اكو هنا بنت بالمنطقة راحت بالبيت، شو تقول له روح عليها؟ خرب تربيتك اذا انت مرباي. يابا هسه انت مو عطشان وتريد الفطور يجي بسرعة، امشي هي الساعة زمان ونرجع. عاد هي تسوى لو هيك. عاود تعرفها انت؟ من هي؟ هو هذا اللي يحكي قال الله وقال الرسول، نتبرى منكم الله والرسول.